انت خدمتك هذيك تقواديت، déjà صيفط لك في ال privé. باش انت خويا امك مولفه بالتقواديت. عطي لي اختك اختك اختك، قودتها لك هي فابور، نقودها لك فابور. سلام، اهلا خويا المهدي، بخير؟ الله يحفظك، بخير، كلشي مزيان. دير الكاميرا ديالك. مرحبا. خويا مسح مسح الكاميرا، ما تبان نضبط انا باش عجبني هذا السيد داير كلمة الله تما في الحيط. اه، ان شاء الله. اه، اسماك الله خويا؟ مهدي مهدي. اهلا السي المهدي، كي داير اخويا، بخير؟ الله يحفظك، كلشي مزيان، بخير. راشد شويه، الدعوة مزيان؟ الحمد لله، الله يحفظك، انت مزيان؟ العمر شحال السي المهدي؟ 31. 31 سنه. انت يا فين ساكن؟ ساكن في مارسي. مارسي، افينيون، بيربينيون، مونبوليي؟ إيه. مارسي مارسي نيشان. مارسي مارسي، واخا. انتم كتقولوا tranquille انتم، ماشي tranquille tranquille. كيف كيف، tranquille tranquille. حنا نهضروا العرب. ديال ديك البلاصة كيهضروا بحال هكا. اييه، هما différence على les Parisiens. انا عشت في باري، باري différence على ليون، على مارسي في اللهجه، بحال نقولوا الدارجه. احل احل، انت كتبوس فينا، انت ما سميتي شي عبد الوهاب اصاحبي، التضرب اصاحبي شي حاجة ثقيلة ولا حيد. قول لي يا خويا، انت يا فايت مزوج؟ لا، ما عمرني تزوجت، لا. ما عمرك ما تزوجتي؟ لا. واخا، طلعتي على قبل السيدة ياك؟ اييه. انت علاش ما عمرك كانت عندك شي علاقه، عمرك خطبتي ما؟ ما عمرني خطبت، ولكن الحمد لله، ماشي ما نكذبوش، دوزنا شي حاجة ديال الصغر، ديال l'école كذا، شي حاجة ديال الصغر. اما دابا ما كنقلبوا على المعقول السي الفقيه. طبيعي الحال. واخا، قول لي ما شنو تدير في الحياة ديالك؟ كنخدم، كندير داكشي ديال livraison camion، chauffeur. مزيان، واش كدير l'international ولا شنو؟ لا، كندير غير هنا فرنسا. فرنسا، مزيان مزيان. والبليه ما كتكمي ما كتشرب؟ والو، ما كاين لا بليه لا والو. الحمد لله، برافو عليك. والصلاة كتصلي شويه؟ كنصلي الحمد لله، والو. والحمد لله. واخا، تفضل هضر مع السيد. السلام عليكم. وعليكم السلام، لاباس عليك؟ خير اختي، كلشي مزيان؟ الحمد لله خويا، انت مزيان؟ الحمد لله، الله يحفظك. الحمد لله. قلتي لي انت كتسكني في طنجة. في طنجة وفاسية ياك؟ اه. فاسا بعدا معروفين ب la cuisine، كيديروا la cuisine مزيان. اه. عندك شوية la cuisine ولا ما كانتش؟ فاسا معروفين بالمقبلات. ما كيطيبوا مزيان طياب. عينيكا، تكيتيكا. زوكا. اي. تكيتيكا، حنا دلعناها زعما. انت فين بلاصة من المغرب؟ البقوله تاهي زينه. اي، انا من كازا كازا. مزيان، متشرفين. كنعيش في، انت ناوية تعيشي في l'Europe ولا في انا ما عنديش مشكل، فيما كان راجل غادي نكون معاه. ماشي مشكل، ان شاء الله. شنو هي المواصفات ديالك؟ المواصفات ديالي ما عنديش مواصفات كبار، غير يكون راجل يقاد بالمسؤولية وصافي، هادشي اللي كاين. ايوا الحمد لله. انت؟ انا تكون بنت فاميليا وتكون tranquille وصافي، هذا ما كان. اش بالك اسي فقيه؟ انت شحال ناوي تبقى تهضر مع السيدة باش تعرف عليها؟ على حسابك انت. دابا فقيه، حنا طلعنا عندك انت، دابا انت اللي مكلف بينا، انت كدير هادشي ديال التقواديت، انت مكلف بينا، فهمتي؟ طلعنا عندك باش دير بينا المهم انت خدمتك هذيك التقواديت، déjà صيفط لك في ال privé، شحال صيفط لك الدراهم هذوك اللي صيفط لك، تكلف لينا الامور وصافي. صيفطي في privé. وعلاش كتضحك؟ وعلاش صيفطي كتضحك؟ لي باش انت خويا امك مولفه بالتقواديت. صيفطي لي اختك اختك اختك، قودتها لك هي فابور، نقودها لك فابور. اختك اختك، ايه اختك هي، صيفطي لي على قبل اختك. هذيك ما كاينش المزح، هذيك غنتهلا لك فيها.